Hizbul Izzah li Sayyidina Ali karromallohu wajhah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi awqifni mawqifan 'izz wal kamal wal bahjati wal jalal hatta la أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا قد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي لعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا قد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي لعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء أن يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت
العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا وقد غشيها من عز عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي لعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء أن يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا وقد غشيها من عز عزك ما يمنعها من الذل لغيرك
حتى أشاهد ذل من سواي بعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا قد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي بعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا وقد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي لعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا وقد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي لعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت
العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا وقد غشيها من عز عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي لعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا وقد غشيها من عز عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل
من سواي بعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء أن يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا قد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي بعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء أن يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أوقفني موقف العز والكمال والبهجة والجلال حتى لا أجد فيها ذرة ولا دقيقة إلا قد غشيها من عزك ما يمنعها من الذل لغيرك حتى أشاهد ذل من سواي بعزتي بك مؤيدا برقيقة من الرعب يخضع لي بها كل شيطان مريد وجبار عنيد وأبق علي ذل العبودية في العزة بقاء يبسط لسان الاعتراف ويقبض لسان الدعوى إنك أنت العزيز الجبار المتكبر القهار وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.